الغنايات ادو امي كانت تغنيهم في الصباح وقت تقوم وتدخل الكشينه مش طيب. وانا كنت صغيره وكنت يعجبني ندخل الكشينه مع امي، از كل كلمه هي تفت تغني وانا نقول امي نحب نغني معاك يما، نحب نغني يا بنتي ما تعرفش تغني، انا نعرف كلام، انا نعرف كلام. حتى انا كل صباح ما نقومش من الفرش امي تغني وانا حطيت في بالي الغنايه هذا. وحتى لتوا كان عمري 8 سنين 9 سنين وحبيت الغنايات هذو، كنت نغني لامي، امي كانت تتكنوتي وكتعلمت. امي وقت شيابت كانت تقول لي يا بنتي غني لي غنيوه، از كنت نغني لها، از تعلمت من امي، كان من امي. ולמה שימשו בערבית, למה שימשו השירים האלו? באיזה הזדמנויות עוד שמעו אותם בקהילה, לא בבית, במדבר? אני באמת, עמרי מקולת לא מנין תעלמת ודה. חתר אומה, אומה מכנש תרני, סחבתה. حتى اخت امي كانت مسمامه وكانت ما كانش تغني، امي كانت تغني افال ما عند صاحبتها، وكانوا مع بعضهم يغنيوا ويعملوا افال كيف انا تو تخبيب. افال هيت شومات التشيرم الهو بيرويين مشبختين؟ كان تم الغنايه تاع العروسه وتم يا قابله يا مقبوله انت انت مشى تولد وتم خذ الدبلش للغناء. لا زوز غنياتك في الفرح كنا كان وانا في الفرح كنت بمات انا قاعده ناكل نخلي الماكله وهذا ونمشي نغني. ايوا رويم شي يشبوا للشير خو راجلي كان يعجبو يغني، وراجل اختي استير كلود كان يعجبو يغني. وقتي انا يقول لي اجا نقعدوا بفض الطاوله مع بعضنا ونغنيو، وبدينا نغنيو ومش لوني توا مات، افا كان يعجبني نغني وكان ان.